ये है इजाज़ी ऑफिशियल। यहाँ आपको हमदो नात और तकारी देखने को मिलेगी। رجل الفاتحة قبل ذبح البقرة ليقتدي بآل عمران تزوج خير النساء، وبينما هو مع أهله في المائدة ضحى ببعض الأنعام مراعيا بعض الأعراف، وأوكل أمر الأنفال إلى الله ورسوله معلنا التوبة إلى الله أسوة بيونس وهود ويوسف عليهم السلام. ومع صوت الرعد قرأ قصة إبراهيم وحجر ابنه إسماعيل عليهما السلام، وكان له خلية نحل اشتراها في ذكر الإسراء والمعراج ووضعها في كهف له، ثم أمر ابنته مريم وابنه طه أن يقوما عليها ليقتديا بالأنبياء في العمل والجد. ولما جاء موسم الحج انطلقوا مع المؤمنين متجهين إلى حيث النور يتلألأ، وكان يوم الفرقان. وكم كتب في ذلك الشعراء، فكانوا كالنمل نظاما وسطروا أروع قصص الاتحاد لئلا يصيبهم الوهن كحال بيت العنكبوت. وجلس إليهم يقص عليهم غلبة الروم ناصحا لهم كلقمان مع ابنه أن يسجدوا سجدة شكر لله أن هزم الأحزاب، وألا يجحدوا مثل سبأ نعم فاطر السماوات والأرض. وصلى بهم تاليا سورة ياسين مستوين كالصافات من الملائكة، وما صاد صيدا إذ لا زال في الحرم مع الزمر داعيا غافر الذنب الذي فصلت آيات كتابه أن يغفر له وللمؤمنين. ثم بدأت الشورى بينهم عن موعد العودة مع الحذر من تأثرهم بزخرف الدنيا الفانية كالدخان خوفا من يوم تأتي فيه الأمم جاثية. فمروا على الأحقاف في حضر موت لذكر محمد عليه الصلاة والسلام لها ولأمنها، وهناك كان الفتح في التجارة مما جعلهم يبنون لهم حجرات، وأسسوا محالا سموها محال قاف للتجارة، فكانت ذاريات للخير ذروة. وكان قبل هذا الطور من أطوار حياته كالنجم، فصار كالقمر يشار إليه بالبنان بفضل الرحمن. ولكن ماذا وقعت بعدها واقعة جعلت حالهم كما يقال على الحديد. فصبرت زوجته ولم تكن مجادلة لعلمها أن الله يعوضهم يوم الحشر إليه وأن الدنيا ممتحنة، فكانوا كالصف يوم الجمعة تجاه هذا البلاء العظيم مجتنبين صفات المنافقين، لأن الغبن الحقيقي غبن يوم التغابن. فكاد الطلاق يأخذ حكم التحريم بينهم، فتبارك الذي ألف بينهم كما ألف بين يونس والنون والقلم. ونذروا أنفسهم للدعوة إلى الله من يوم الحاقة ذي المعارج، واقتدوا بصبر أيوب ونوح عليهما السلام، وتأسوا بجلب وصبر المصطفى عليه الصلاة والسلام إذ وصلت دعوته إلى سائر الإنس والجن بعد أن كان المزمل والمدثر. ويوم القيامة يرى كل إنسان منزلته، منهم من تفوق منزلته منزلة الملائكة المرسلات، ومنهم عن النبأ العظيم يختلفون، حتى إذا نزعت النازعات أرواحهم عبست الوجوه لشدة التكوير والانفطار. فأين يهرب الظالمون من الكافرين والمطففين عند انشقاق السماء ذات البروج وذات طارق من ربهم الأعلى إذ تغشاهم الغاشية، حين يستبشر المشاؤون في الظلام لصلاة الفجر، وأهل البلد نيام حتى طلوع الشمس، وأهل قيام الليل وصلاة الضحى فهنيئا لهم انشراح صدورهم. هو الذي أقسم بالتين وخلق الإنسان من علق، إن أهل القدر من هم على بينة من ربهم قبل زلزلة الأرض، وضمروا العاديات في حضر موت قبل أن تحل القارعة، ولم تلههم التكاثر، فكانوا في كل عصر هداة مهديين لا يلفتون إلى الهمزة اللمزة، كما فعل عبد المطلب مع أصحاب الفيل، وكان سيدا في قريش. وما منعوا الماعون أحدا رجاء أن يرويهم الله من نهر الكوثر حين يعطش الظالمون والكافرون ويحرم النصر من آذته حبل من مسد. فاللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل يا رب الفلق ورب الناس.